السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. هنتعرف على أماكن ومنافذ بيع اللحوم بوزارة الزراعة أرخص من السوق ب30%. قبل ما نعرف الأسعار ما ننساش اللايك اللي تحت الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان كل جديد يوصلكم بإذن الله. تتيح وزارة الزراعة واستصلاح الأراضي السلع الغذائية من لحوم ودواجن وأسماك ومنتجاتهما، بالإضافة إلى جميع السلع الأساسية والرئيسية التي يحتاجها المواطن بأسعار مخفضة بحوالي 30% عن أسعار السوق، وذلك من خلال منافذ البيع الخاصة بها في القاهرة والمحافظات. وتعد منتجات وزارة الزراعة أرخص من باقي المنتجات لإنتاجها داخل مزارع الوزارة وبيعها في المنافذ التابعة لها دون حلقات وسيطة، إضافة إلى ضمان سلامة المنتجات خاصة اللحوم والدواجن وإجراء الكشف الدوري عليها بشكل مستمر. وهنتعرف على أسعار اللحوم في وزارة الزراعة. سعر كيلو اللحوم البلد الطازة في منافذ الوزارة ب225 جنيه، وبتبدأ أسعار اللحوم المجمدة من 170 جنيه ل190 جنيه، ووصلت أسعار اللحوم الضاني ل135 جنيه، وسعر الكبدة ب135 جنيه، واللحوم المفرومة سعرها 150 جنيه. أما السجق فسعره ب90 جنيه، والشاورما ب120 جنيه. الأماكن أماكن منافذ بيع وزارة الزراعة: منافذ الهرم وبتوجد بها 5 منافذ، وآخر بمركز البحوث بالجيزة، وكمان منافذ الهرم بمنطقة محطة المطبعة، وشارع الهرم بتوجد بها خضار وفاكهة وكافة المواد الغذائية. ومنافذ وزارة الزراعة بمدينة 6 أكتوبر وعنوانها الحي المتميز سنتر 3، بيوجد بها منافذ أسماك طازة وخضار وفاكهة ولحوم وفراخ وكافة المواد الغذائية. ومنافذ الزراعة في المحافظات: في كفر الشيخ منفذ سخا مزرعة سخا، في الإسكندرية في العامرية والمتراس والجمرك، وفي القليوبية بتكون موجودة في القناطر. كمان جنوب سيناء بيبقى موجودة في سانت كاترين ودهب والطور ونويبع وطابة. دي كانت الأماكن ومنافذ بيع اللحوم بوزارة الزراعة. ما ننساش اللايك اللي تحت الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان كل أخبارنا الجديدة توصل لكم بإذن الله. ومع السلامة.